الولية اللي مسمية نفسها دكتورة في الإعلام تدرسي شوية تاريخ وتعرفي من هي المغربية. من هي المغربية بنت الشعب اللي حكم العالم بذكائها وبجمالها، اللي عملت عليه 100 مليون تريليون عملية تجميل. المعتوهة اللي هضرت على الشعب المغربي وهضرت على بنت بلادي. يلا اذهبي الى حال سبيلك. نفس الحوايج اللي دارت على قبله ما حاولش يرد. نتوما يمكن عندكم شي معادي، نتوما يعني وقفنا مع بنت بلادنا وما عجبناش الحال. استنوا عمركم ما يعجبناش الحال. كنت عايشه في حديقه حيوانات. لا مؤاخذة يا جماعة، أنا هتكلم مصري عشان الولية اللي مسمية نفسها دكتورة في الإعلام تفهم الموضوع. لما تيجي تتكلمي على بنات بلدي، بنات المملكة المغربية الشريفة، يا مرمطون ماسبيرو، يا ربابيكيا الإعلام العربي وكمسرية الأمراء والشيوخ، لازم تدرسي شوية تاريخ وتعرفي من هي المغربية. من هي فاطمة الفهرية، من هي عائشة الشنة، من هي سوريا الشاوي، يا فاطمة المرنيسي، ومنهن الأميرات العلويات الجليلات اللي بيضرب فيهم المثل في الأدب والذوق والجمال، اللي كلكم بتتمنوا ظفر من أظافرهم بس ما بتطلعوش. ومن هي المغربية بنت الشعب اللي حكم العالم بذكائها وبجمالها، اللي عملت عليه 100 مليون تريليون عملية تجميل، والوش هو الوش وأبشع كمان. ولا مؤاخذة، بنتنا ما كانتش متجوزة على حد فكري شيخ من أشيوخ الأزهر، كانت متجوزة واحد مشخصاتي مغنواتي حاوي بتاع كل مرة بشوفك فيها ببقى نفسي ايه يا ولية، ايه يا بتاعت الفول المدشش والعدس ابو جبة. الله يرحمك يا سوزان مبارك، كنت عامله لي جو في الاشكال دي. اسكت يا بقي واسكت يا بقي، سكي على الموضوع. السلام عليكم. انا عاودت هذا الفيديو هذه باسكو فريمون تحيه كبيره للاشقاء المصريين ديالنا، ولكن هذيك الصحفيه المعتوهه اللي هضرت على الشعب المغربي وهضرت على بنت بلادي، نقول لها الشعب المغربي بزاف عليك، وبنت بلادي كبيره عليك وما توصليهاش. بنات موروكو ديما توب باش ما بغيتي. يلا اذهبي الى حال سبيلك. الوغ الاول مره نتوما كتعرفوني انا ما كنبغيش ندخل في، ما كنعطي رايي، ما كنبغي ندخل في تعاليق، ما كنبغي فوالا. سا سي اون ديسيزيون اللي خديت مع راسي، ما نقول الزين ما نقول الخايب. مي سيت فواسي كون جي فيو داك الكم الهائل ديال كساسوا ممثلات مغنيات مذيعات بلوجر من مصر ضد اختنا وصاحبتنا وحبيبتنا، و قلت با بوسيبل. يعني هذيك بنت بلادي قبل ما تكون انني كنعرفها وما كنعرفهاش، ما عمرني ما تلاقيت معها فيس تو فيس، مي هضرنا بليزيغ روبريز، وقفت معايا فاش كنت في المحنات ديالي. كانت فريمون انا غادي نجاوب بعض الناس اللي سبوها انتو وقالوا نتوما المغربيات وانتوما المغربيين. حنا المغربيات عيالات وقادات وصبارات، وماشي عيب انها كانت صابره ليه في النوبه الاولى، لربما ربي يهديه. فانا كنظن بلي كانت كتقول غيجي واحد النهارات اللي ربي يهديه، وفيكو ما جاش داك النهارات رغم الاولاد اللي دارت معاه، التضحيه اللي ضحات باللاكارير ديالها وخلاتها، رغم بزاف الحوايج اللي دارت على قبله ما حاولش يرد بالو ان هاد المراه راه elle fait des sacrifices tous les jours pour lui. à ce moment là خصها تطلقو توكور. اما باش تجيو تقنعونا انها شبعات ودارت، حنا عندنا ترى عندنا شي طبيعي، الراجل يدير لك ويشري لك ويلبسك وصمتك عادي. نتوما يمكن عندكم شي معادي، نتوما يمكن كتصرفوا على الرجال، مي حنا المغربيات ما كنصرفوش على الرجال، ما كنهزوش الرجال. شي طبيعي الراجل يشري لينا، وشي طبيعي الراجل يصرف على مراته، وشي طبيعي الراجل يهز ولادو، وشي طبيعي الراجل يوصل لمراته. يعني الا كنتو نتوما كتمنوا
على نفسكم كعيالات، كأنثى، كامرأة، أن الرجل دار هاد الشيء هذا وكتمني دار لا ودار، فهذا شيء عندنا عادي جدا. أقل حاجة ممكن يقدر يديرها الرجل أنه يشري لك ويعطيك ويلبسك ويصبطك ويدير لك ماركة أو اثنين، عادي. فهمتوا؟ فاحنا جاوبناكم باحترام كل الاجوبه ديالتنا من طرف كل الممثلات والبنات اللي وقفوا مع بسمه، كان جاوبنا باحترام وما هاجمناش تامر، مي وقفنا مع بنت بلاد، يعني وقفنا مع بنت بلادنا عادي. وحنا ما قلناش اننا كنكرهوا تامر حسني، لا، حنا تامر حسني عزيز علينا، اغاني عزيزين علينا، شاب رائع، تو سكو تو فو. مي نتوما باغ كونطخ سبيتو لينا بنت بلادنا، وحنا ما نرضاوش انكم تسبوا لينا بنت بلادنا، وما عجبناش الحال. سي نورمال ما يعجبناش الحال باسكو نتوما خديتو الموضوع هي مغربيه وكنت ديتي بنت بلادك، خير لك من بنت البراني لا طرحنا عيب هذا الكلام عندنا. حنا ما كنقدروش ونقولوا، ما كنقدروش نغلطوا على اجناس اخرى وعلى بلدان اخرى، رغم ذلك ربينهم اولاد وكنحترموا هذاك السيد. وعادي جات عاودت واحد الازمه اللي دازت منها، عادي. نتوما خديتوها بموضوع خديتو بموضوع حساس بزاف ورديتوه قضيه راي عام، فهو ما يستاهلش انه يكون قضيه راي عام. وحاجه اخرى اللي شفت يعني بزاف سبوها عليها وقت قالت في داك السؤال ديال كنت عايشه في حديقه حيوانات. هي ما كانتش كتهضر على المصريين ولا كانت كتهضر على مصر، فمصر ام الدنيا وحنا كنبغيو الشعب ديالها وكنموتوا عليه. بالعكس شعب محترم، وعندنا اصحابنا وعندنا حبابنا، عندنا صحاباتنا مزوجين مصريين، وعندنا ناس كنحبوها من مصر، وعندنا راسنا كنمشيو لمصر، يعني كنشوفوا كيفاش كيرحبوا بيناتو. هي هضرت على الناس اللي كانت كتاكل معاهم وكتشرب معاهم وكتشارك معاهم حياتها سواء زوينه او لا خايبه، وطلعوا ولاد الحرام، وطلعوا هما من الناس الاولين اللي كي ينبشوا عليها وكانوا كيجريوا على الطلاق ديالها. فما تاخذوش الموضوع يعني كهجوم على الشعب المصري، فهذا لا ثم لا. فبتدخل الناس خداو جو فولي با انا نهضر في هذا الموضوع، والله العظيم شفت بس بنات اللي كتبوا تعاليق ولا كتبوا داروا فيديوهات قصيره. انا بغيت انني نشرح انه موضوع ماشي مساله مغربيه مع مصري، لا ابدا. حنا ما عندناش، حنا بعدا ما عندناش هاد الحساسيات، وما عندناش، حنا ما تربيناش على العنصريه، وما تربيناش على داكشي. الشعب المصري حباب والشعب المغربي حباب، والله سبحانه وتعالى قال لك وجعلتكم قبائل شعوبا وقبائل اللي تتعارفوا، يعني هاد الناس تعرفوا، حرام رزق بيناتهم، عادي. خرجت كتهضر كاي امراه تضرات من طلاق، نقدروا نعتبروا احنا ان طلاقها اثر فيها ولا ماشي. احنا المغربيات ما كنبغيوش نتزوجوا باش نطلقوا، كنبغيو نتزوجوا باش نكونوا اسره وباش نموتوا مع الزوج ديالنا ومع رفيق الدرب ديالنا. ما صارش، الله غالب، عادي. يعني خذوها كمساله امراه. فوالا كانت ليا في قلبي وطن كلامي كان جميل وفي مستوى، ما حرج، ما سبيت، ما هاجمت، ما دفعت فقط على مرأة قبل ان تكون مغربيه او لا من دوله اخرى، دفعت على امراه وخصوصا انا مغربيه. فهذا يعني دمي، انا كنموت على بلادنا وعلى ولادنا. فبسمه من بنت بلادي، فاكيد غتجيني الغيره على انه وحده اعلاميه ولا بلوجر من بلاد اخرى كتسبها باسكو عطات الراي ديالها ولا جات تعاودت لنا القصه ديالها. ابدا ما نسمعش بهذا الشيء هذا. فهذا الشيء اللي خلاني انا نخرج ندوي يعني نعطي الراي ديالي في هذا الموضوع، رغم ان البنات عارفين تخي بيان انني انا ما كنعطيش الراي ديالي دوبي اكس طون، دوبي المشكل اللي وقع ما بقيتش كنقول لا زين ولا خايب، وكنكتفي فقط بانني نشوف الحوايج ونتفرج عن بعد.